حيا الله ملعب الكوت واستاد الكوت، وشوف الزبايل، شوف القذارة. بعد ما داعي اصور اكثر. الزبايل منتشرة بكل مكان. شفتوا الوضع شلون زبالة؟ طوف الجقاير العب.